قبل أن نبدأ نطلب من مشاهدينا الكرام الجدد بالاشتراك في هذه القناة ووضع إعجاب وتفعيل الجرس حتى تصلكم الإشعارات الفيديوهات الجديدة، وابقوا إلى النهاية. نبات فاكهة التنين، الموطن الأصلي وهو المكسيك وأمريكا الجنوبية وأمريكا الوسطى، وقد انتشرت زراعتها في الدول شرق آسيا مثل أندونيسيا وفيتنام والفلبين وماليزيا، ولها اهتمام كبير في زراعتها في الدول العربية مثل مصر والمغرب وليبيا والجزائر. وتحتاج نبتة فاكهة التنين إلى منطقة حارة وتتعرض للشمس بشكل جزئي، وتتفتح زهرة فاكهة التنين في الليل فقط. ولا تزال فاكهة التنين اليوم تحظى بشعبية كبيرة بين سكان أندونيسيا. هذه الفاكهة لها جمالها الخاص إلى جانب لونها الجذاب، الطعم حلو ولذيذ أيضا، وهذا ما يجعل هذه الفاكهة مشهورة جدا في أندونيسيا، وتتميز بلونها الوردي الجذاب وطعمها الحلو اللذيذ وشكلها البيضاوي، وتسمى أيضا باللاتيني باتايا، وكما لها مسميات أخرى، وهي ذات شكل فريد من نوعه وتنتمي إلى أنواع نباتات الصبار. وكان الناس يزرعون نبات فاكهة التنين لغرض الزينة كنوع من النباتات الصبار في المنزل. فاكهة التنين هي واحدة من الثمار العديدة من أنواع الصبار، وثمرتها تنضج بلونين، اللون الوردي والأصفر، وتتنوع اللب لونه من الداخل بين الأبيض والأحمر والبنفسجي، وتتقارب في طعمها مع فاكهة الكيوي، وتحتوي على بذور سوداء صغيرة مثل بذور فاكهة الكيوي، وكل نوع ولون له طعمه ومذاقه الخاص به. زراعة فاكهة التنين من البذور ليس من الأمر الصعب، إلا أنه يمكنك زراعته عن طريق قطع الجذوع أو الفروع أو من البذور، ولكن بالنسبة لهؤلاء الذين يرغبون في زراعتها في حديقة المنزل ليس من الصعب الحصول على البذور، ذلك بإمكانك صنع بذور خاص بك. بشراء تمرة فاكهة التنين من المحلات الفواكه أو محلات الخضروات. عند الشراء اختار الحجم الكبير، ويمكنك التحقق من نضج الفاكهة، ستكون القشرة ناعمة قليلا إذ ضغطت عليها. إخراج البذور من لب تمرة فاكهة التنين يحتاج إلى سكين بقشط اللب بطريقة المسح على اللب بلطف حتى لا تتضرر البذور السوداء الصغيرة، فيجب تجميع أكثر عدد من البذور لتضمن الحصول على بذور جيدة عند الإنبات. فيجب غسل البذور لإزالة مادة الهلامية من على البذور. قم بتجفيف البذور بوضع البذور على ورقة منديل، ووضع المنديل الورقي طوال 8 ساعات في إشعة الشمس المباشرة قبل زراعتها. بعد ذلك قم برش البذور على ورق منديل مبلل أو مزجه برمل خفيف، ووضعه في مكان دافئ، ويحتاج إلى مكان تتعرض للشمس بشكل جزئي،
ويفضل زراعة البذور فاكهة التنين في بداية شهر الصيف لتحصل على الجو الدافئ لإنبات البذور. ويجب عدم الإكثار من سقاية البذور حتى لا تتلف من كثرة الماء، فيجب أن تنبت البذور في غضون أسبوعان. ويمكن أن يستغرق إنبات فاكهة التنين بزراعته من البذور ما بين 5 إلى 7 سنوات لإنتاج الفاكهة، وهذا هو السبب في أن زراعة فاكهة التنين وهو خيار غير محبب بزراعته من البذور. كما تشاهدون هذه النبتة فاكهة التنين عمرها 62 يوما من زراعتها من البذور بحجم 10 سنتي تقريبا، ويحتاج إلى سقاية عندما تكون التربة السطحية قد جفت. إذ كنت تزرع في وعاء اختر واحد أكبر حجم به ثقوب تصريف الماء من الأسفل. إذ لم يتوفر لديك تربة الصبار يمكنك العمل تربة بنفسك عن طريق خلط الرمل بخليط تربة عضوية، واملأ بها الإناء حتى 7 سنتي من الحافة، ولا تكتر من السقاية قد تتلف الساق النبات نتيجة الماء الكثير. فيجب وضع النبات في فترة الصيف الحار في مكان يتعرض للشمس بشكل جزئي تحت ظل الشجرة كما تشاهدون. زراعة فاكهة التنين بطريقة الأفرع. اقطع أحد الأفرع بمقص زراعي يكون معقم بالكحول بحيث لا تنقل أي عدوى فطريات إلى النبتة. عند قطع الفرع يجب لا يزيد عن 20 سنتي من النبتة التنين أو البتاية، واتركه يجف لمدة 3 إلى 5 أيام في مكان مظلل حتى تتحول نهاية القطع إلى اللون الأبيض. بمجرد أن تجف ببساطة ضع جانب المقطوع الأسفل في تربة رملية مسامية ليس موحلة طينية. يجب أن تكون غنية بالمواد المغذية بالسماد العضوي مع الرمل، وتوضع في مكان دافئ النبتة، وتحتاج إلى مكان يتعرض شتلة النبات إلى الشمس بشكل جزئي. ويفضل زراعة الفروع نبتة فاكهة التنين في بداية شهر الصيف لتحصل على الجو الدافئ للإنبات ما بين درجة حرارة 30 إلى 38 درجة مئوية. ويجب عدم الإكثار من سقاية بحيث لا يتلف الساق الفرع، واسقيه بشكل مناسب ولا تغمره بالماء. كما تشاهدون هذه الجذور نبتة فاكهة التنين كبيرة، فهي تخزن الماء في الجذور، وكما في الأفرع نبات التنين، فلهذا يجب تسقى النبات في فصل الصيف الحار في الأسبوع 2 مرات عندما تلاحظ جفاف سطح التربة، وفي الشتاء لا تحتاج إلى ذلك لأنها سوف تكون التربة رطبة، وسوف يضع الصبار جذوره ويثبتها ويبدأ في النمو. فيجب وضع هيكل من الخشب وربط الساق بالخشب
لأن نبات فاكهة التنين ساقها متسلق، وينبت الجذور الهوائية المتسلقة، وسوف تحتاج إلى انتظار ما بين عام أو 3 سنوات للحصول على الفاكهة باستخدام هذه الطريقة. هذه الشتول قد زرعت بطريقة الأغصان من نباتات فاكهة التنين. في هذا المشهد نلاحظ النمو يختلف عن زراعتها بطريقة البذور. زراعة بالأغصان تنمو النباتات سريعا. بعد إعادة الغرس النبات مرة أخرى، فيجب الضغط على التربة جيدا بخروج الهواء من التربة. كما نشاهد حجم الجذور قد نمت بحجم كبير نظرا للجذور. النباتات فاكهة التنين تخزن كمية من المياه في الجذور والأغصان، وتحتاج نبات فاكهة التنين لسقاية في فصل الصيف الحار 2 في الأسبوع. إذ تعرض النبات مباشرا بإشعة الشمس الحارقة من 39 إلى 43 درجة مئوية في فترة الظهيرة، قد تتلف نمو النبات فيصفر لونه، فيجب وضعه في مكان يتعرض للشمس بشكل جزئي تحت ظل الشجرة أو في مكان بالمنزل به تضليل. عندما تنمو شجرة التنين بعمر 2 سنين تبدو في التزهير، وتحتاج إلى تلقيح الزهور ليلا، لأنها تتفتح الزهور في الليل فقط، ونقوم بعملية التلقيح يدويا من نفس الزهرة. هذه أعمارها 4 أسابيع بطول 35 سنتي. وسوف نقوم بكشف على الجذور لنتعرف على حجمها. كما نشاهد هذا الحجم من نمو جذور النباتات فاكهة التنين كبيرة، فيجب الحرص على اختيار وعاء كبير الحجم به ثقوب لتصريف المياه الزائدة من أسفل الوعاء حتى لا تتلف النباتات. نبات فاكهة التنين تحتاج إلى هيكل خشبي بارتفاع 1.75 سنتي للنمو الساق عليه، لأن الساق نبات التنين يوجد به جذور هوائية تساعده على التثبيت الساق على الهيكل الخشبي. كما تحتاج إلى تثبيت الساق بشريط بلاستيكي، لأن شجرة التنين عندما تنمو وتكبر بحجم شجرة تصبح ثقيلة مع الثمار، فيجب إحكام الربط الساق بالهيكل الخشبي. فوائد فاكهة التنين: تقوي جهاز المناعة وتمنع الإصابة بعديد من الأمراض الالتهاب، وتساعد على شفاء الجروح والتقرحات. كما تعزز إنتاج الطاقة في الجسم، وكذلك عمليات التمثيل الغذائي، وتقلل نسبة الكوليسترول الضار في الدم،
وتمنع الإصابة بتصلب الشرايين، وكما تمنع ترطيب عميق للبشرة، وتمنع جفافها وإصابتها بالتجاعيد المبكرة، وتمنح الجسم طاقة ونشاط وحيوية. تمنع الإصابة بالإمساك وتنظيم حركة الأمعاء، وتساعد الجسم في السيطرة على مستويات السكر في الدم، وتخفض ضغط الدم المرتفع. كما تساعد الجسم على التخلص من المواد السامة والمعادن الثقيلة المتخزنة في جسم الإنسان، وتقوي البصر، وتحسن صحة العينين، وتعالج مرض الربو التحسسي وأمراض جهاز التنفسي، وتخفف من حدة السعال. كما تقي من إصابة بالسرطان، وتقوي بصيلات الشعر وتمنع سقوطها، وتمنع الإصابة بالتشوهات الأجنة عند النساء، وتقوي العظام الأسنان. شكرا على المشاهدة، ونطلب منكم وضع إعجاب. كما نذكر مشاهدينا الجدد بالاشتراك في هذه القناة وتفعيل الجرس ليصلكم الإشعارات بالفيديوهات الجديدة. كما يمكن متابعتي على الرابط الصفحة أسفل، أو إجراء مسح بالنقال على QR كود لتجد الرابط الصفحة القناة. وشكرا مجددا.